حبايبي طلبة تالتة ثانوي، يا رب تكونوا بخير، خاصة طلبة الأزهر. الفيديو كان طويل شوية، فأنا والله قصيته خلته لمدته ساعة لأنه كان ساعتين. فتابعني عشان يوصلك باقي الفيديوهات، يعني اشترك وفعل زر الجرس علشان لما انزل الفيديو أو باقي الحل الإشعار يوصل لك، وده المهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنحل مع بعض كتاب مندليف مراجعه نهائيه. هنحل الاسئله المقاليه خاصه بجزء العضويه، والاسئله دي اقسم بالله تنفع لطلبه الازهر وطلبه العام لانها نظام قديم يعني مقالي. فوالله العظيم انا حللها بنيه ان هي لطلبه الازهر، تمام؟ ده نية تاني، لكن هي طبعا للاتنين ومفيده ومهمه جدا. تمام، يلا بينا نحل مع بعض. السؤال الاول بيقول لك ايه؟ انا بتكلم في صفحة 210. بيقول لك اكتب الصيغة البنائية المكثفة. عايز صيغة بنائية مكثفة لكل مركب مما يلي. اول مركب الف بيقول لك هكساديكان. هكساديكان ديكان يعني 10، يبقى دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ده اخرك في التسمية. انسب ليه كمان 6، 1 2 3 4 5 6. هنا معاك سي اتش 3 وهنا سي اتش 3، يعني معاك 3 اتش و3 اتش، وكل اتش وكل سيما هنا اتشين اتشين اتشين، وانت ماشي كده اتشين على طول يا كوتش. ماشي يا دكتوره. وطبعا مش هننسى الرابطه اللي في المنتصف هنا اللي بين الكربون. ماشي يا غالي. هو مش عايز البنايه دي، ده عايزها المكثف يعني مجمع. تقول له خلاص ادي سي اتش 3 في الاول وسي اتش 3 في الاخر، يبقى دي سي اتش 3 وهنا سي اتش 3. شيل دول يتبقى معاك كام؟ هما 16، منها 2 يتبقى 14 سي اتش 2، يبقى سي اتش 2 14 واحد. دي المكثفه ودي البنائيه. طب لو عايز الجزيئيه او الصيغه الجزيئيه تقول له سي 16 اتش 2 ان زائد 2، يعني اتش مضروبه في 16 او الاثنين اتش عفوا مضروبه في 16 زائد 2، يبقى 2 في 16 ب 32 زائد 2 يبقى 34 اتش. اعده مضروبه 34 اتش. هو عايز دي في السؤال، انا كتبت لك الثلاثه. رقم ب بيقول لك بنتا دي كام؟ بدل هكسا عايز بنتا، خلاص يبقى هتقلل واحده سي. بدل ما هي هتبقى سي اتش 2 14 هتخليها سي اتش 3. سي اتش 2 الكل 13 سي اتش 3. كده معاك بنتا دي كان يعني 15، يبقى سي 15 مضروبة في 2 ب 30 زود عليها 2 يبقى 32. ودي الصيغة يا قلبي، دي الجزيئية ودي المكثفة اللي هو عايزها. ونكون خلصنا السؤال الأول. السؤال الثاني بيقول لك اكتب الصيغة البنائية للمركبات التي لها الصيغة الجزيئية التالية. أول حاجة مديك سي 3 اتش 8، سي 3 اتش 8. عايز الصيغة البنائية بتاعتها، خلاص يا عم ادي سي 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8. طبعا ده اتشات. خلصان. اللي بعد بيقول لك سي اتش 4 او. سي اتش 4 او تقول لا دي السي ماسك فيها 3 اتش، وادي الاكسجينه وماسك فيها اتش. ليه حاططها هنا؟ علشان هي ثنائيه التكافؤ، فهتمسك من هنا في رابطه ومن هنا في رابطه. اللي بعد سي 2 اتش 2 يعني سي 2 وادي اتش وادي اتش. طب ما السي ناقصها كده 3 روابط، ادي 1 2 3. خلصانه يا استاذ. سي 2 اتش 4. سي 2 اتش 4 ده كان سي 2 اتش 2. سي 2 اتش 4 يبقى دي سي 2 وادي هنا اتشين وادي هنا اتشين. كده دي ناقصها رابطتين 1 2.
ده الايثين وده الايثايل. اخر مركب معانا C2H4 Cl2. C2H4 ولا H2؟ H4 Cl2. خلاص يا عم، ادي سي وادي سي. هنا Cl وادي اتش، وادي هنا 3H. حلو الكلام. ده صيغة ممكن اكتبه كمان مرة. ده سي وادي سي، هنا Cl وهنا Cl وهنا اتش وهنا اتش وهنا اتش وهنا اتش. ده شكل وده شكل. يبقى C2H4 Cl2 ليها شكلين بنائي. حلو الكلام. حلو الكلام. اللي هو 1 و2 ثنائي كلورو إيثان، أو 1 و1 ثنائي كلورو إيثان برضه. بس الكلور مرة يبقوا هما الاتنين على ذرة واحدة ومرة يبقى مختلفين. ماشي، نخش على السؤال رقم 3. بيقول لك أعد كتابة الصيغ البنائية الآتية بطريقة صحيحة بشرط عدم تغيير صيغتها. يعني أنت هتكتبها كويس، زي تعدل فيها بس بشرط ما تغيرش فيها حاجة في الصيغة بتاعتها. ماشي. أول واحدة هنا مديك CH2 و CH2 دي مع هنا تشيل وهنا رابطة، يبقى لي 3 وهذا رابطة 4 وهذا رابطة هنا 5. يبقى أولا دي هحوش منها ال2 هلغيها. طب ال CH2 ما ينفعش أبدأ بيها فهخليها CH3 بس كده. هتبقى CH3 CH2 CH بس عشان تبقى السي ادي معها اتش، وادي رابطه يبقى 2 وادي رابطه هنا 3 وادي رابطه فوق يبقى 4 تبقى مظبوطه. رقم 2 CH3 CH2 رابطه مزدوجه CH ماسكه في CH، ال CH دي معها فوق CH2 وهنا CH3. طب ايه الغلط؟ هقول لك يعني ال CH دي السي دي معها رابطه ومعها اتشين يبقى لي 3 ومعها رابطتين تبقى 5. يبقى والله العظيم انا هحوش دي ال2 دي اخليها CH بس. ليه يا استاذ؟ عشان هي هتبقى السي معها رابطه هنا ومعها اتش يبقى لي 2 ومعها رابطه مزدوجه يبقى ده الاربع خلصان. طب تعالى CH دي معها هنا اتش 1 وادي رابطه يبقى 2 وادي رابطه يبقى 3 مظبوط وادي رابطه فوق يبقى 4 يبقى كده كويس. لكن الفرع اللي فوق الفرع CH2 وانا عندي CH2 ده ما ينفعش يبقى فرع. تمام؟ فانا هخليها CH3 بس. فالمركب الجديد CH3 CH رابطه مزدوجه CH ماسكه في CH3 فوق مكمله في CH3. ماشي. 3 CH2 رابطه مزدوجه، يعني السي دي معها اتشين وادي رابطه مزدوجه يبقى 4 مظبوط. السي دي بقى الثاني معها رابطه مزدوجه ومعها سي يعني معها 3 يبقى ناقصها اتش. السي دي معها رابطه وادي معها 3 تبقى 4 مظبوط. السي دي بقى معها 3 يبقى ناقصها اتش واحده يبقى الغي منها اتش بس كده. يبقى المركب CH2 رابطه مزدوجه CH سي معها 3 روابط سي معها اتش. حلو الكلام. حلو الكلام. ماشي يا غالي، يلا بينا نشوف اخر مركب رقم 4. حلقة هنا فيها 6 كربون. السي الاولى دي هنا السي دي معها 1 2 3 4 مظبوط. السي دي معها 1 2 3 4 مظبوط. السي دي معها 1 2 3 يبقى عايز لها رابطه هنا. السي دي معها 2 3 4 مظبوط. السي دي معها 2 3 4 مظبوط. السي دي معها 1 2 وادي 2 4 مظبوط. يبقى اللي كان ناقصنا ان انا حاطط لها رابطه مزدوجه هنا بس. ماشي. وانا ما غيرتش في الصيغه، انا عدلت الروابط. رقم 4 علم بيقول لك كلام واضح؟ واضح اهي. نرجع طيب خطوه لورا. بيقول لك يا لا تكفي الصيغه C4H10O للتعبير عن إيثير. يعني الصيغه دي
لا تكفي للتعبير عن إثير، تقول له صح، لأن سي 4 دي اتش 10 او دي مهمة جدا، دي في منها إيثيرات وفي منها كحولات، وفي كحول أولي وكحول ثانوي وكحول ثالثي. يبقى ليه هي لا تكفي للإثير؟ تقول له لأنها يوجد منها إيثيرات تاني وكحولات أولية وثانوية وثلاثية. دي الإجابة. 4 بيقول لك خلي بالك في حاجة غلط هنا في الترتيب، لأنه كاتب لك علل 2 4 على طول، وبعد كده 7 8 9، ففي غلط في الترقيم يعني، فأنت ما تشغلش بالك بيه، خليك ما زي ما أنت ماشي. 4 بيقول لك الصيغة البنائية أفضل من الصيغة الجزئية، تقول له صح. الصيغة البنائية دي هنا ده بناء أهو، وضحت لي عدد الروابط ووضحت لي طريقة الارتباط، عكس الصيغة الجزيئية وضحت لي العناصر بس، يعني وضحت لي أنا معايا إيه العناصر بتاعت اللي هو الكربون والهيدروجين وعددهم. إنما البنائية لأ، البنائية وضحت عددهم ونوعهم وطريقة الارتباط. تمام؟ ماشي. 7 لا تصلح الصيغة الجزيئية للتفرقة بين الألكينات الأليفتية المفتوحة السلسلة والألكانات الأليفتية. صح، لأن هما الاتنين لو أنت مركز كان ليهم صيغة واحدة اللي هي CnH2n، لاتفاقهم في الصيغة الجزيئية CN أو الصيغة العامة عفوا CnH2n. ماشي. 8 لا يعتبر كل من البنزين العطري والهكسان الحلقي متشابهين جزيئين. ليه هما الاثنين لا يعتبروا من المتشابهات؟ لأن هما مختلفين في عدد الذرات، لأن هما مختلفين في عدد الذرات، مختلفين في عدد الذرات. البنزين العطري لو انت مسكته اهو كده ده بنزين، انما الهكسان كده اهو من غير روابط جوه، ده فيه روابط باي انما ده مفيهوش روابط باي. اوكي. 9 يعتبر البيوتان العادي و2 ميثايل بروبان متشاكلين جزئيين. ليه هما الاثنين متشاكلين؟ تقول لي استنى، ادي يا عم البيوتان C4H10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ده بقى مشابه لمين؟ قال لك مشابه للاثنين ميثايل بروبان اللي هو 1 2 3 وتحط هنا ميثايل وهنا اتش وهنا 3 اتش وهنا 3 اتش. تقول لي فعلا ادي سي 2 3 4 3 و3 و3 9 و1 10 يبقى نفس الصيغه، يبقى تقول لي انهم يتابعوا في نفس الصيغه الجزيئيه، يعني عايز اقول لك ان المركبان دول ايزومرين لبعض. ماشي يا غالي. نخش على السؤال رقم 5. السؤال رقم 5 نرجع كده عشان السؤال يبان. بيقول لك ايه؟ ما عدد ذرات الهيدروجين في الالكان الذي يحتوي على 3 ذرات كربون، وما النسبة المئوية الكتلية للكربون؟ ماشي. انت يا عم ما تقول لي ان انت معاك 3 كربون يعني سي 3، وانت بتقول لي الكان سي 3 يبقى اتش 8 خلصان. ماشي. عايز النسبة المئوية هو المين؟ الكتلية بتاع الكربون. طب ما النسبة المئوية بتساوي الكتلة بتاعت اللي انا عايزه اللي هو الكربون على الكتلة الكلية مضروب في 100 الكلام ده. فانت عندك كتلة الكربون بكام؟ 3 في 12. 3 في 12 يبقى 3 في 12 ال 12 اللي بتاع السي على الكتلة الكلية بقى اللي هي 3 في 12 زائد 8 في 1. 8 في 1 زائد 3 في 12 كل الكلام ده مضروب في 100. على الآلة هيطلع معاك كام؟
3 في 12 على 8 في 1 زائد 3 في 12 في 100 بتطلع 81 و18 تساوي 81 و81 عفوا. دي النسبة المئوية في المية. واضح يا قلبي؟ واضح. نخش على رقم 6. سؤال 6 بيقول لك اكتب الصيغ البنائية للمركبات الآتية. شايف المركبات دول؟ عايزك تكتب لي الصيغة البنائية بتاعتهم معايا بقى عشان انت كتير جو. أول واحد بيقول لك 2 ميثايل بنتان. 2 ميثايل بنتان. بنتان يعني 5. ركز معايا. كلام واضح؟ واضح. بنتان يعني 5. 1 2 3 4 5. بيقول لك 2 يعني في رقم 2 حط ميثايل وكمل اتشات يا غالي. ده الشكل 2 ميثايل وده الخمسة. كمل اتشات انت بقى عشان الوقت. رقم 2 3 ميثايل هكسان. هي بدل ما هم 5 هخليهم 6. 1 2 3 وادي ميثايل. وطبعا كمل الباقي اتشات. وضحت؟ وضحت. رقم 3 3 و3 ثنائي ميثايل بنتان. بنتان 5. 1 2 3 4 5. بيقول لك 3 و3 يعني في رقم 3 هنا 1 2 3 في 3 هنا حط لي بنتان. حط لي يا غالي ثنائي ميثايل 1 وادي 1. يبقى 1 2 3 ادي 3 ميثايل وادي 3 ميثايل. تمام؟ طيب تمام. وخلي بالك انا بكتب الصيغه اللي هو قال عليها. يعني انا لو جيت اسمي ده هعدي من هنا 1 2 3 زي ما هعدي من هنا 1 2 3. فالتسميه برضو صح عشان ما تشكش في روحك يعني. ماشي. رقم 4 2 و3 ثنائي ميثايل بنتان. خلاص يا عم 1 2 3 4 5. فرقم 2 ميثايل ورقم 3 ميثايل. يبقى 2 و3 ثنائي ميثايل بنتان الخمسة. وطبعا انت عارف ان احنا لما نكمل ايه يا باشا؟ اتشات. ماشي. كل ده بتكلم عن بنتان يعني مفيش رابط ثنائي ولا ثلاثي. 5 2 بروم بروبان. بروبان يعني 3. 1 2 3. قال لك 2 بروم يعني في رقم 2 في بي ار بس. وكمل اتشات عادي بس خلي رقم 2 بي ار. ماشي. رقم 6 2 و2 ثنائي كلورو بيوتان. بيوتان يعني 4. 1 2 3 4. بيقول لك 2 و2 ثنائي كلور. 1 1 2 يبقى دي 2 هنا كلور وهنا كلور. وكمل اتشات بس في رقم 2 هنا في ثنائي كلور اهو. فواحد 2 يبقى 2 و2 ثنائي كلورو بيوتان. ماشي. رقم 7 2 كلورو 4 و4 ثنائي ميثايل هكسان. هكسان يعني 6. 1 2 3 4 5 6. بيقول لك 2 كلور يعني في رقم 2 في كلور هنا. و4 ثنائي ميثايل 1 2 3 4. هنا في ميثايل وهنا في ميثايل بس. وكمل الباقي تشات. صعب الكلام ده وطبعا دي اطول سلسله. صعبه؟ لا مش صعبه يا استاذ. نخش على رقم كام؟ 8 2 برومو 3 ميثايل بيوتان. بيوت يا استاذ يعني 4. 1 2 3 4. بيقول لك 2 برومو يعني في رقم 2 في بي ار و3 ميثايل يعني هنا في ميثايل. وكمل ده اتشات. خلصان. خش على رقم 9. الكان يحتوي على 5 ذرات كربون ولا يحتوي على مجموعة مثلين. طب اعرف في الأول في 5 كربون. 5 كربون يبقى سي 5 هتبقى اتش 12. أنا عارفه ده. ده ليه 3 أشكال. هو عايز اللي ما فيهوش مثلين يعني هو عايز ده.
بس 1 2 3 4 5 3 و3 6 و3 6 و3 يبقى 12 عفوا 3 و3 6 وادي 6 يبقى 12 يبقى دي 12 اتش وادي 1 2 3 4 5 سي. مظبوطة مظبوطة. ده ما فيهوش مثلين تمام. هو عايز ده انما في شكلان تاني. 10 الكان يحتوي على 6 ذرات كربون ولا يحتوي على مجموعة مثلين. 6 كربون يعني سي 6 تبقى اتش كام؟ اتش 14. هو عايز الالكان اللي ما فيهوش ميثيلين. تقول لي ماشي. دي 1 2 3 4 دي سي اتش 3 وهنا سي اتش 3 كده ناقصنا 2 سي. حطهم هنا سي اتش 3 وهنا سي اتش 3. هنا ناقص اتش وهنا ناقص اتش بس مفيش مثلين خالص. طب عد سياتك 1 2 3 4 5 6. عد اتشاتك 3 4 5 5 و3 8 8 و3 11 11 و3 14. يبقى ده الشكل ده صح اللي هو سي اتش 3. سي فوق سي اتش 3 تحت سي اتش. سي ماسكه فوق في سي اتش 3 تحت في اتش. هنا سي اتش 3. ده رقم 10. نخش على س 7. س 7 بيقول لك ايه؟ اكتب اسماء المركبات الاتيه حسب نظام الايوباك. بيقول لك اكتب اسماء المركبات الاتيه حسب نظام الايوباك. ماشي. 1 2 1 2 3 4 5 يبقى دي اطول سلسله يا غالي. جيب احمر بس. 1 2 3 4 5. فرقم 3 في بروم يبقى هنقول 3 برومو بيوتان. 3 برومو بنتان عفوا بنتان ده الخمسة. وبقول بنتان لأن كل رابط وحدين. ماشي. رقم 2 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. كده 8 وكده 8 فتاخد اللي يديك اكتر تفرعات كده اهو. يلا رقم بقى. شوف هترقم منين. لو رقمت من هنا 1 2 3 4 5 الفرع ده عندي 5. رقمت من هنا 1 2 3 4 من هنا 4 ومن هنا 5. خلينا عند الجرايد. 1 2 3 4 5 6 7 8. أنا عندي في رقم 2 ميثايل وفي رقم 7 ميثايل وده 8 يبقى هنسب للأوكتان. هنسب لمين؟ للأوكتان. خلاص يا أستاذ أنا عرفت هنسب للأوكتان. بالك بالأزرق. أوكتان. وعندي في رقم 4 إيثايل. طب الإي ولا الإم؟ لا الإي اللي في الأول يبقى أقول 4 إيثايل و2 و7 ثنائي ميثايل أوكتان. حلو الكلام ده؟ حلو. تاني 4 إيثايل 2 و7 ثنائي ميثايل أوكتان. رقم 3 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى دي أطول سلسلة يا غالي. عد بقى من هنا مش هتفرق زي ما هتعد. 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى أنت عندك هتنسب للأوكتان رقم 3 ورقم 6. عندك فرع ميثايل أهو. يبقى تقول 3 و6 ثنائي ميثايل أوكتان. رقم 4 1 2 3 4 5 6 7. هي دي أطول سلسلة والله مش غير.
يلا عد. 1 2 3 4. من هنا 1 2 3 4 5. لا همشي من هنا أحسن، لأن أنا هنا جيت بداية عند الفرع عند 4، هنا الفرع عند 3. 1 2 يبقى أكتب هنا 1 2 3 4 5 6 7. 7 يبقى هنسب الهبتان. عند رقم 3 في ميثايل متكرر مرتين، يبقى تقول 3 و3، ورقم 4 فيها ميثايل 4 ثلاثي ميثايل هبتان. خلصان. رقم 5 عشان ما كانش باين. 5 1 2 3 4 1 2 3 4. خلاص يا عم، خد ده أطول سلسلة، يبقى بيوتان. بس هتعد من هنا 1 2 3 4. عند رقم 2 في فرع ميثايل، يبقى 2 ميثايل بيوتان. ماشي. 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6. ده 6 يبقى دي أطول سلسلة. طب أرقم منين بقى؟ من هنا 1 2 3 الفرع عند 3، أنا من هنا 1 2 الفرع عند 2، يبقى أرقم من هنا 1 2 3 4 5 6، يبقى هكسان. عند رقم 2 كلور، وعند رقم 3 ميثايل. هل السي ولا الام؟ السي، يبقى هتقول 2 كلورو. وعند رقم 4 تقول لي ميثايل هكسان. 2 كلورو 4 ميثايل هكسان. خلصان. رقم 7 1 2 3 4 5 6. يلا 1 2. عند رقم 2 في فرعين، خلي بالك، فرع وفرع، وهنا فرع. لكن لو مشيت من هنا الفرع يبدأ عند رقم 3. لا خلينا من هنا بقى أحسن. 1 2 3 4 5 6، وكل ربطة حديد يبقى هكسان. بس عند رقم 2 في كلور، يبقى هتقول لي 2 و3 ثنائي كلورو. بعد كده برضو 2 و4 ثنائي ميثايل. الكلام ده كله منسوب للهكسان. طويل التسمية بتاعتها شوية، خلي بالك، بس كويسة يعني. ماشي. على هنا باينة، دي باينة. سي 2 يبقى انت بتتكلم عن ايثان. ايثان. بس عندك في سي رقم 1 فلور، وفي سي رقم 2 فلور، يبقى هتقول 1 و2 ثنائي فلور، او عفوا 1 و2 فلورو. 1 و2 صح، ثنائي فلورو ايثان. كنت عكست، كنت اقول فلورو ثنائي في الاول. 1 و2 ثنائي فلورو ايثان، لان في رقم 1 في فلور وفي رقم 2 في فلور برضه، ف1 و2 ثنائي فلور من غير ما ارسم. خش على رقم 9. واضحة رقم 9 ولا مش باينة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6، يبقى دي أطول سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 أوكتان. ماشي يا أستاذ. من هنا ولا من هنا؟ مديني فروع قريب، هنا 1 2 3، لكن هنا الفروع عند 4. خلاص يبقى أنا أعد من هنا 1 2 3 4 5 6 7 8.
يبقى أنا عند رقم 3 ميثايل، وعند رقم 4 ميثايل مرتين، يبقى هتقول لي 3 و4 ثلاثي ميثايل أوكتان. حلو الكلام ده. رقم 10، أنا رافع الكتاب بس عشان مش واضح الكلام هنا، تقريبا مغشش شوية. ماشي. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 يبقى دي أطول سلسلة. هتعد منين؟ هنا 1 2 وهنا 1 2 3، الفرع عندي 2 أقرب. 1 2 3 4 5 يبقى أنا عندي 2 في فرع وعندي 3 في فرع. خلصانة وأنا معايا 5 يبقى بنتين. يبقى تقول لي 2 و3 ثنائي ميثايل بنتان. حلو الكلام. رقم 11، 1 2 3 وادي سي 3 اتش 7. سي 3 اتش 7 دي هفكها 3 مرات، اللي هي سي اتش 2 سي اتش 2 سي اتش 3. يبقى 1 2 3 4 5 6. حلو. يبقى أطول حاجة عندي هكسان. طب يلا نعد. 1 2 عندي 2 في ميثايل وعندي 3 في بروم، يبقى هقول 3 برومو 2 ميثايل هكسان. خلصان. يعني لازم تفك السي 3 دي اتش 7، حتى لو ما فكتهاش عدها 3. ادي 3 و3 6، وعد من هنا عشان هو الاقرب للتفرع. 1 2 3 عند 3 2 في ميثايل وعند 3 في بروم. لما باجي اكتب بكتب ابجدي 3 برومو 2 ميثايل، لان البي قبل الام. حلو الكلام. حلو الكلام. رقم 12، 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 يبقى دي أطول سلسلة من غير مكان، لأن أنا ممكن أعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 هي. ماشي. يبقى ادي فرع وادي فرع، بس هنا 1 2 3 4 يبقى هتقول لي 1 دول 8 1 2 3 4 5 6 7 8 يبقى تنسب للأوكتان. وعندي 3 و4 يصير ويصير، يبقى تقول لي 3 و4 ثنائي ايصايل اوكتان. حلو الكلام. حلو يا استاذ. هنا 1 وادي السي اتش 2 متكرره 3 مرات، يبقى دي سي 1 وادي 3 يبقى 4 وادي 1 تبقى 5 وادي السي اتش 2 متكرره مرتين، يبقى دي 1 وادي 3 4 5 و2 7 و1 تبقى 8 من غير ما افك تاني. ادي السي اتش 3 1 السي اتش 2 دي متكرره 3 مرات، يبقى 3 و1 يبقى 4 بعدهم سي يبقى 5 السي اتش 2 متكرر مرتين يبقى مرتين سي، يعني 2 سي ودي 5 عدوا يبقى 7 و1 8 يبقى هنسب للأوكتان. ماشي. طيب أنا أعد من هنا بقى، أدي 1 وادي 3 يبقى 4، يبقى الفرع جاي عند الكربون رقم 5 وأنا بعد من هنا. طب تعال نجرب من هنا أدي 1 وادي سي اتش 2 مرتين يبقى دي 2 ودي 1 3، يبقى وانا جاي من هنا الفرع عند رقم 4. لا يبقى انا همشي كده، هعدي كده، يبقى 1 وادي 2 3 يبقى دي هتبقى رقم 4 اللي عندها فرع دي. 4 وادي 3 7 و1 8. نكتبها لك احسن فوق عشان ما تتوهش. هتبقى كده يا غالي، هو مديها لك كده CH3 CH2 3 وسي مع CH3 CH3 وعامل لك CH2 مرتين وبعد كده CH3. فك الكلام ده، انت بقى تفك ال CH3 CH2 CH2 CH2
وادي السي معها هنا CH3 CH3 وهنا CH2 CH2 CH3. حلو الكلام ده. من هنا 1 2 3 4، انما هنا 1 2 3 4 فرق عند 5. لا خلينا من هنا احسن. ودي اطول سلسله. 8 يبقى اوكتاب. يبقى عند رقم 4 في ميثايل، يبقى 4 و4 ثنائي ميثايل اوكتان. دي رقم كام؟ دي رقم 13. تعالى رقم 14. رقم 14 مديها لك كده Cl ماسكه في CH3 الكل 3 C. فك دي هتفكها كده. السي دي ماسكه في CH3 3 مرات. وادي الCl. اختار اطول سلسله، تقول لي استنى. اطول سلسله 1 2 3 اهي. يبقى في 1 2 3 يبقى عند رقم 2 في فرعين. فرع 2 يبقى 2 كلورو 2 ميثايل. 2 كلورو 2 ميثايل 1 2 3 بروبان. خلصانه يا صديقي. ده 14. 15 CH3 CH2 CH 1 2 3 4 5. دي أطول سلسلة. 1 2 3 4 5. عند رقم 2 في ميثايل و3 في ميثايل، يبقى 2 و3 ثنائي ميثايل بنتان. 2 و3 ثنائي ميثايل بنتان. 2 3. ماشي يا أستاذ. تعالى هنا 16 CH3 CH2 3 4 5. طب دي هتفكها 1 2 3. هتفك الميثايل ده اللي هو C2 فكه على 2 يبقى CH2 CH3 يبقى 1 2 3 4 5. يبقى مش هتفرق كتير. خلينا هنا 1 2 3 4 5. ادي 5 سي. عند رقم 2 في ميثايل وعند رقم 3 في ايثايل، يبقى لما اكتب ابجدي يبقى اقول 3 ايثايل 2 ميثايل وادي الخمسه بتاعتي يبقى بنتان. حلو الكلام. حلو يا استاذ. وادي التسميه. نخش على س 8. س 8 بيقول لك ايه؟ مش عارف واضح الكلام ولا لا؟ واضح. بيقول لك اكتب التسميه الصحيحه لكل مركب من المركبات التاليه تبعا لنظام الايوباك، موضحا اعتراضك على التسميه المكتوبه. يعني التسميه دي غلط، اكتب انت الصح. طيب اول واحده بيقول لك 2 ايثايل بروبان. ركز بقى عشان نكتب احنا الصح. 2 ايثايل بروبان. 2 ايثايل بروبان. انا هكتبها بروبان يبقى 3 ايثايل اهي. CH2 و CH3. لا انا لو اعد صح اطول سلسله 1 2 3 4 او 1 2 3 4. يبقى اطول سلسله عندي بيوتان. وفي رقم 2 في فرع ميثايل، يبقى 2 ميثايل بيوتان مش 2 ايثايل بروبان. ماشي. رقم 2 3 ميثايل بيوتان. 3 ميثايل بيوتان. بيوتان يعني ده 4. 1 2 3 4. بيقول لك 3 ميثايل. 1 2 3 لا انا لو هسمي صح هو عدد من هنا 1 2 3. انا لو اعد من الاقرب للفرع يبقى 1 2. يبقى التسميه الصح هتبقى 2 ميثايل بيوتان مش 3. 1 2 هو كان عدد من هنا. طبعا دي تشات انت عارف. ماشي. يبقى التسميه الصح دي. ماشي. رقم 3 2 ميثايل 2 ايثايل بيوتان. بيوتان 1 2 3 4.
بيقول لك 2 ميثايل 2 ايثايل، يعني رقم 2 دي هنا في ميثايل وهنا في ايثايل. تعال ماشي، تسلم ايدك. عد بقى يا معلم. وشك حلو ده مصورين. عد اطول سلسله بقى، تقول لي 1 2 3 4، 1 2 3 4. هو في التسميه بيقول لك ايه؟ 2 ميثايل 2 ايثايل، كاتبها لك كده هو 2 ميثايل 2 ايثايل. انا والله كده 4 وكده 4، بس الغلط في التسميه ان هو سمى قبل دي غلط. انا هختار اطول سلسله 4، 1 2 3 4. حلو حلو، بس انا عندي فرع ايثايل وفرع ميثايل. الاي قبل الام، يبقى الايثايل في الاول، يبقى التسميه الصح تبقى 2 ايثايل 2 ميثايل، كل ده منسوب للبيوتان. يبقى ابدلها 2 ايثايل 2 ميثايل. 5 2 و3 ثنائي ايثايل بيوتان. 1 2 3 4. 2 و3 ثنائي ايثايل هنا، وادي رقم 3. واحد اتنين تلاتة أربعة، 1 2 3 4 5، 1 2 3 4 5 6، يبقى دي أطول سلسلة. 1 2 3 4 5 6، يبقى عند 4 في فرع ميثايل وعند 3، يبقى تقول 3 و4 ثنائي ميثايل هكسان. انسب الهكسان 6، مش البيوتان زي ما هو كان قال. رقم 6 1 كلورو 2 كلورو ايثان، 1 كلورو 2 كلورو ايثان، 1 كلورو 2 كلورو ايثان. قيس يا قلبي، يبقى 2 1 2. 1 كلور يعني هنا في كلور، وهنا في اتش وهنا في اتش، وفي رقم 2 بيقول لك كلور. ماشي، الغلط اللي فيها بقى دي 1 كلورو 2 كلورو ايثان. ماشي، هو كاتبها لك كده 1 كلورو 2 كلورو ايثان. حلو، الغلط ان هو نفس كلمة ثنائي هنا بقى، تقول له 1 و2 ثنائي كلورو ايثان. في فرق، هو كاتب لك 1 كلورو 2 كلورو ايثان، لا انت هتقول 1 و2 ثنائي كلورو ايثان، 1 و2 ثنائي كلورو ايثان. ماشي، رقم 7 2 بروميد البروبايل، بروميد البروبايل 2 بروميد البروبايل. طب بروب يعني سي كام؟ 3 1 2 3، بس هو بيقول لك 2 بروميد البروبايل، يعني هنا في بي ار وهنا سي اتش 3. ماشي يا عم، وهنا سي اتش 3، يبقى دي 3 اتش و3 اتش 6 وواحدة 7، ودي بي ار. سمي ده تعمل كده 2 برومو بروبان، بس ادي التسم، مش 2 مش بروميد البروبايل. 8 قال لك انسب للاوكتان، يبقى 8 1 2 3 4 5 6 7 8. بيقول لك 2 ميثايل، ادي 2 ميثايل. 4 ايثايل، ادي 4 ايثايل. بيقول لك 7 ميثايل، 7 ميثايل. اتشات طبعا. يلا يا عم عد، هاتوا سلسلة 8 اوكتان. طب يلا عد، تقول لي دي في رقم 4 ايثايل، يبقى 4 ايثايل.
وفي رقم 2 وفي رقم 7 ميثايل، يبقى 2 و7 ثنائي ميثايل أوكتان. فهمت التسمية الصح؟ أجيب الإيثايل قبل الميثايل. هو هنا في 8 جايب الميثايل قبل الإيثايل. تمام؟ ماشي. خلصنا سؤال 8 احنا ده. هنخش على رقم 9. بيقول لك هيدروكربون أليفاتي مشبع غير حلقي، عدد مولات ذراته 14 مول ذرة. يا عم هو عايز يقول لك من الآخر الكان يعني. ماشي، عدد مولاته 14 ذرة، كله في 14 ذرة. طب ما أنا عارف صيغة الألكان اللي هي سي إن اتش 2 إن زائد 2 يساوي 14. قال لك مولات، يبقى شيل الاتش والان، يبقى ان زائد 2 ان زائد 2 يساوي 14. طلع دي بره، يبقى ان زائد 2 ان يساوي 12. يبقى 3 ان تساوي 12، يبقى الان بتساوي 4. يبقى السي 4 اتش 10. ده الصيغة. بيقول لك ما عدد مولات ذرات الكربون والهيدروجين الموجودة به. تقول لي والله في 4 ذرات كربون وفي 4 هيدروجين، أو عفوا في 10 هيدروجين. يبقى في 10 مول هيدروجين وفي 4 مول كربون. ما الصيغة البنائية المحتملة؟ سي 4 اتش 10. بس بيقول لك ما الصيغة البنائية المحتملة، يعني ده ليه كم صيغة بنائية؟ تقول لي والله ده سي 2 ادي الأربعة، وممكن أعمل سي 1 2 كده 3 وأحط فرق. ده شكل وده شكل، يبقى عندي 2 صيغة. عندي صيغتين. خدها سكرين يا غالي. في الأول كتبت صيغة الألكان سي إن اتش 2 إن زائد 2 مساوي بال 14. قال لك عايز عدد مولات، شيل الاتش والإن، أو عفوا شيل الاتش والسي، يبقى إن مع 2 إن زائد 2 يساوي 14. طلع الاتنين بره يبقى 12. إن زائد 2 إن 3 إن يساوي 12. إكس مع التلاتة يبقى فيها الأربعة، يبقى الصيغة سي 4 اتش 10. الصيغة دي ليها صيغتين، بيوتان و2 ميثايل بروبان. وكم عدد مولات الهيدروجين؟ 10، ومولات الكربون 4. خلصان. خش في رقم 10. ما اسم المركب الكيميائي الغير متفرع، يعني طويل، والذي يعتبر المركب 2 ايثايل 2 ميثايل هكسان ايزومر ليه؟ يعني هو عايز السلسلة. طب تعال نجمع. قال لك هكسان يبقى 6. قال لك 2 ايثايل الايثايل نفسها فيها 2 سي، يبقى زائد 2. و2 ميثايل يبقى معاك سي يبقى 1. يبقى الاتنين 1 3. 3 و6 9. التسعة ده اللي هو النونان، يبقى الإجابة بتاعتك هتبقى نونان. ماشي، يلا نخش على رقم 11. رقم 11 بيقول لك هيدروكربون كتلة المولية 58 مول، ويحتوي المول منه على 48 كربون. يعني الهيدروكربون كله اللي هو الكربون والهيدروجين هما الاتنين بيساوي 58. أنا عندي ده بس ب 48، يبقى 58 ناقص 48 يديك ده ب 10. خلصان. اكتب الصيغة بتاعته. طب ما أنا عايز أكتب الصيغة بتاعته لازم أعرف السي بتاعته، لازم أحسب السي بتاعته. عايز أجيب عدد المولات كده، يبقى أجيب عدد مولات الكربون. عدد مولات الكربون بتساوي كتلته على الكتلة المولية. كتلته ب 48 على الكتلة المولية بتاعته ب 12. 48 على ال 12 فيها الأربعة تقريبا، فالأربعة يبقى طلعت ب4. يبقى السي 4 اتش 10. ماشي، اديني جبت الصيغة بتاعته. بيقول لك المركب صورتين متشابهتين اكتبهم. ماشي يا عم، ما فعلا ادي البيوتان، واقدر اخد ده احطه فرع هنا.
يبقى 1 2 3 واحط CH3 تحت اهو. 2 ميثايل بروبان وبيوتان. ده بالشكلين ودي الصيغة. صعب الكلام سهل الكلام. خش على السؤال رقم 12. بيقول لك الصيغة الجزيئية C5H12 C5H12 اكتب الصيغة البنائية لكل منهما. ما هي لها 3 أشكال، بيقول لك اكتب الصيغة البنائية ليها. عناية يا عم. ادي يا عم C5H12. أول شكل 1 2 3 4 5 وأكمل اتشات عادي. تاني شكل هاخد ده أدخله فرع هنا، يبقى يطلع معايا كده 1 2 3 4 أحط هنا فرع. طب ما أنا ممكن آخد دي برضه اللي هو CH3 ده وأروح مدخله هنا، يطلع معاك CH3 وهنا CH3 وهنا CH3 وهنا CH3. 1 2 3 4 5 و12H وادي 5C وادي 12H وده 5C و12H. تبقى ال3 أشكال اهم قدامك. طبعا ان انا سايبه ده يعني انت تكمل وتشال. قال لك اذكر اسم كل منها طبقا لنظام الايوباك. سمي ده يبقى ده بنتان. ده هنا اهو اطول سلسله 4 اطول سلسله 1 2 3 4. فرقم 2 في ميثايل يبقى 2 ميثايل بيوتان. ده بنتان ده 2 ميثايل بيوتان. طب هنا تقول اطول سلسله بروبان 3 بس في البروبان معاك في رقم 2 ميثايل مرتين يبقى 2 و2 ثنائي ميثايل بروبان. 2 و2 ثنائي ميثايل بروبان. جيم بيقول لك فيما تختلف هذه الصيغ والى اي نوع من الهيدروكربونات تنتمي. والله تختلف في الصيغه البنائيه. بتختلف في الصيغه البنائيه يبقى اكيد تختلف في الخواص الكيميائيه والخواص الفيزيائيه. اكتب الكلام ده عندك. قال لك تنتمي لمين من الهيدروكربونات؟ تنتمي للالكانات. الكان كلها رابطه احاديه. التعليل لان الصيغه العامه بتاعتها CnH2n زائد 2 وكلها روابط احاديه سيجما صعبه الكسر. ماشي سؤال كويس ده وكان في امتحان على فكره. السؤال اللي بعده رقم 13 بيقول لك وضح بالمعادلات الرمزيه كيف يمكنك الحصول على ماشي السؤال ده حلو. اول واحده بيقول لك اسود الكربون اسود الكربون من اسيتات الصوديوم. ادي اسيتات الصوديوم يا عم CH3COONA. حط لها NaOH واعمل سهم. ماشي يا سيدي. طبعا انت عارف هتعمل ايه. هتطلع الميثان فهتجيب الاتش دي هنا وتاخد مقطع سونا ده تاخده هنا هيطلع معاك Na2 ادي Na وNa زائد CO بس O2 ودي واحده يبقى 3 زائد الميثان. اما تاخد الباشا ده اهو سهم طويل اهو عند 1000 نو اير مفيش هواء خالص بيديك اسود الكربون اللي هو C زائد 2H2. صعبة اسود الكربون. حلو يبقى الغرض كله انك انت تجيب الميثان. رقم 2 رابع كلوريد الكربون من الميثان. رابع كلوريد يبقى انا هعمل هالجن هنا. ادي الميثان نضيف عليها الكلور في وجود اليو في. هتاخد من هنا اتش وتدخل مكانها سي تاخد اتش وتدخل سي يبقى يطلع معاك CH3Cl زائد HCl. كرر الخطوه دي كمان مره. تاخد ده تحط له Cl2 تحط كلورا تطلع اتشاي بيطلع CH2Cl2 زائد HCl. خد ده كمان مره.
حط عليها Cl2 يبقى يديك CHCl3 ده الكلوروفورم بقى، زائد HCl. حط كمان Cl2 هنا، Cl2 تحط كلورا وتطلع اتش يبقى CCl4 زائد HCl. رابع كلوريد الكربون، يبقى تعمل 4 هالجن. طب لو هجيب الكلوروفورم هعمل 3. رقم 4 الكلوروفورم من اسيتات الصوديوم، هي يا عم، ادي اسيتات الصوديوم، حط لها هيدروكسيد الصوديوم، هتطلع معاك الميثان. هنا في CaO عشان ما تنساش. طلع معاك الميثان ده، خد الميثان اهو، اعمل له 1 كلور، 2 كلور، 3 كلور، يعني هتهلجم 3 مرات، هيروح مديك الكلوروفورم اهو. يعني تعمل الخطوه دي ودي ودي، هيديك دي على طول 3 مرات بس. تمام. 5 البيوتان من الاوكتان. البيوتان من الاوكتان، الاوكتان اللي هو C4H10، عايز منه بيوتان، يعني عايز منه C4H، استنى عفوا انا سرحت، اوكتان اللي هو C8، عفوا C8 في 2، 8 في 2 ب 16، 16 وزود عليها يا قلبي 2 يبقى 18. ماشي. اوكتان الاوكتان ماشي، عايز منه بيوتان، يبقى دي C4H10. نزل الباقي بقى، يتبقى C4 وانا خدت 10 من ال 18، يتبقى 10، يتبقى 8. يعني من الاخر تكسير حراري حبس اهو، تكسير حراري اداك الكان الكين. رقم 6 الغاز المائي من اسيتات الصوديوم. تاني امال يكرر فيها دي، اسيتات الصوديوم هتاخدها تعمل تحط لها مع هيدروكسيد الصوديوم، هيطلع لك الميثان، تاخد الميثان بقى انت، ده هو عايز منه بقى، عايز غاز مائي، تاخد الميثان، ادي الميثان CH4، تحط عليها ميه، هيديك CO زائد الهيدروجين. تمام. بس هتوزن، انت معاك C طلعت C، لكن معاك 4H، وادي 2 6 طلعت 2 ضربنا في 3، وادي O وادي O، خلصانه. الغاز المائي. 7 عايز مركب يستخدم في التنظيف الجاف من الإيثان. ماشي. طب ما انت مين اللي بيستخدم في تنظيف الجاف؟ اللي بيستخدم في التنظيف الجاف ده عارف، اللي هو 1 و1 و1 ثلاثي كلورو إيثان. عايز هو من الإيثان بقى. طب ما الإيثان اللي هو C2H4 هو عايز منه مين يا قلبي؟ اللي هو 1 و1 ثلاثي كلورو إيثان، يعني عايز منه ده سي مع كلور مع كلور مع كلور، وهنا السي مع اتشال. صعب الكلام ده طب انت هنا عايز تدخل كام كلورة كده؟ 3. خلاص طالما عايز تدخل 3 يبقى تضيف هنا 3 Cl2. صعبة؟ مش صعبة يا غالي. ماشي، ضيف 3. حلو الكلام، حلو الكلام. مهم بتاع ده. يلا نشوف سؤال 14. بيقول لك اكتب الصيغة الجزيئية والبنائية لكل مركب عضوي من مالي. مركب عضوي هالوجيني يستخدم في التنظيف الجاف. لسه كاتبين والله. هذه الصيغة البنائية، وهذه الكوادر الجزيئية اللي هي C2H 3C ماسكة في Cl3. رقم 2 الكان متفرع الذي يعتبر له الالكان المتفرع الذي يعتبر عزوما للبيوتان تبادل بيوتان. المتفرع منه حط ده هنا، يبقى هو عايز السي سي سي وهنا CH3. ده الصيغه بتاعته. عايز ده الصيغه الجزيئيه، ده البنائيه، عايز الجزيئيه.
طبعا كمل اتشات. عايز الجزيئية ادي سي 4 اتش كام بقى؟ تقول لي ما سي 4 وده الكان وعزومة للبيوتان، يبقى والله اتش الضعف زائد 2 يبقى 4 في 2 ب8 زائد 2 تبقى 10. رقم 3 الكان ينتج عن التكسير الحراري الحفظ له خليط من البنتان والبنتين. يعني هيطلع لك بنتان اللي هو سي 5 اتش 12 زائد بنتين اللي هو سي 5 اتش 10. 5 و5 يبقى 10 يبقى سي 10 12 وادي 10 يبقى 22. ادي المركب ده الصيغة الجزيئية. عايز البنية ترسمهم كلهم بقى 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وادي هنا اتشات كمل اتشات كمل اتشات. كمل اتشات يا قلبي. ده بنائية وده جزيئية. الكان ينتج من التقطير الجاف لبيوتانوات الصوديوم مع الجير الصودي. بيوتانوات الصوديوم بيوت يعني سي 4 1 سي اتش 3 سي اتش 2 سي اتش 2 وادي سي او ان ادي بيوتانوات الصوديوم. كنا احنا بنحذف مين؟ السونة دي، فانت طيرها خالص معاك. عد اللي قاعد باقي معاك 1 2 3 يبقى سي 3 وادي 3 اتش وادي 2 يبقى 5 5 وادي يا قلبي 2 يبقى 7. وكنت بتاخد اتش من هنا لما كنت بتضيف مين انت طبعا اللي هو الان اي او اتش ده، كنت بتاخد الاتش دي تجيبها هنا وده كله كان بيجي هنا. فالاتش هتيجي هنا بدل ما تبقى اتش 7 هتبقى اتش 8. من الاخر ان كان 4 سي خد 3 سي. طب 4 بيوتان يبقى 3 بروبان. طب لو ادالك 5 خد 4. طب لو ادالك 3 خد 2. فهمت اللعبه؟ يبقى يطلع معاك بروبان. ده البروبان الصيغه الجزيئيه. الصيغه البنائيه 1 2 3 اتشات دي كلها اتش 2 3 4 5 6 7 8.